L'équipe، السلام عليكم، نتمنى تكونوا رمضنتوا وعيدتوا بخير. نتمنى يكون عجبكم ال track الاخر. Bon، شوية هاك تساؤلات برك نجاوب عليهم vite fait برك. ال track ما فيه حتى pique لحتى rappeur، ال track clash مباشر، انسان واحد. كاين بعض الناس يتسائلوا، يقول لك كيف ما هو كانوا كذا ولا وكذا، من حق. OK، donc انا نجاوبهم الحاجة دي. اللي ظهر في الاخر ديب من الاول ما كانش خروف. هذه pour moi، بالنسبة لي انا نخمم كيفك كيف ما. De toute façon كاين حكايات مش اللي حاب نحكيهم انا، خليهم لنفسي. بصح كاين بعض الكلاب اتباع قاعدين يضغطوا عليك كي شغل الحكايات نتاعك، شغل باه تفسر للناس، باه ما يبقاوش الناس يحكيو عليك في حكايات ويخرجوا عليك فيها داير، تولي obligé باه تهضرهم. و de toute façon انا ما ن justifier لحتى واحد. دوكا les faits تاعي انا ما ن justifier هم لحتى انسان. انا ندير كلش وانا قانع به، ومن jamais jamais في حياتي clashيت ولا درت حطيت diss track وستنيت انه واحد ي répondre لي. انت عادي جدا ندير لي اللي في مخي ونخرج واش كاين في قلبي، لي واحد ما يقدر ي répondre من الاخر خلاص. المهم وليت نكتب لكم في des clashs ساهلين في تافهين، فهمتي، باه دير ال courage كشغل. Toute façon حاجة اخرى، واحد les commentaires قاعد نقرا فيهم نحير parfois. هكا عجبك ال track، ما عجبكش ال track، السلام عليكم. هذا هو رايك انت، يحبس تم. عجبك ال track، ما عجبكش ال track. كاين ناس يقول لي من حقه parce que fan تاع ال rappeur الفلاني، défendre عليه، ما يعجبوش الحال يوقف معاه، امورك. صح مش باه توقف مع انسان لازم تطيح الاخر، مش لازم. عاود ال commentaire قاعدين commentaire قاعدين يكتبوا فيه ياسر ظهرت يحنش، كيف ما تحبونا دجاجة. نعم، اللي دار العيب يخلص، هذه هي الحياة. De toute façon خلي les dossiers مخبيين، خليهم مخبيين، خليهم مخبيين خير. العبد défoula ça va، خير من يبقى ياكل في بعضاه ولا يبان باللي غيار ولا كيف ما. المهم défoula الانسان، دار ce qu'il fallait faire وربي ورحمته. تهلاو في بقاو branchés، كاين جديد الايامات هديه وبربي ان شاء الله فيها خير. تهلاو في رواحكم خوتي والسلام عليكم. وما تبعوش الراي تاع الاغلبية، انت كيف ما. نعطيكم exemple مثلا، نهار حكموا جمال بن اسماعيل ربي يرحمه مسكين، الناس كل كانوا يقولوا شه فيه وكي حكموه خير، بعديك ظهر مظلوم السيد.